سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. طبعا الا كنتوا لاول مرة كتشوفوا هذا الفيديو كنتمنى انكم تابوناو، تفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما كل جديد. اذا كما كتشوفوا اليوم الفيديو اللي قدمت لكم او اللي غادي نقدم لكم ان شاء الله خاص ب la marque Yves Rocher. كالعادة كنت وعدتكم ان كل شهر غادي نبقى نشارك معكم la carte اللي كتجي باش هكا تعرفوا العروض وتشوفوا كذلك الهدايا اللي ممكن انكم تستافدوا منهم في هذا الشهر. فهاد البطاقة البنات عاد توصلت بها، كما كتشوفوا ديال شهر 1 ان شاء الله، يعني الشهر الداخل. فجاتني الفكرة انني نشاركها معكم، وكذلك ربما تكونوا باغيين تشريو شي حاجة غير في هاد الايامات وهما كاينين في هاد la carte هادي، يعني من الاحسن حتى تستافدوا يعني من هاد العروض ومن هاد الهدايا كذلك. فغادي نبدا معكم اول هديه ممكن انكم تستافدوا منها او تاخذوها، وهي الهدية الاولى. كما كتشوفوا في الصورة عبارة على كريم ديال اليدين اللي في الاصل كيكون الثمن ديالو ب 69 درهم. ف ابتداء من مشتريات ب 60 درهم ممكن تاخذوه كهدية. سبق لي انا جربته، المهم عادي يعني ماشي واو واعر زوين بزاف، وعاودو ماشي خايب صراحة، عادي يعني ممكن الواحد يستعمله. بالنسبة للهديه الثانية البنات، فهاد الهدية ممكن انكم تاخذوها ابتداء من مشتريات كتبلغ القيمة ديالها 220 درهم. هو عبارة على كريم ديال اولا لي ديال الجسم، كاين في هذا ديال ال vanille، سبق لي صراحة خديته انا، وكاين كذلك في جوج ديال هذا ديال les arômes noix de coco وديال الفرامبواز والنعناع. بالنسبة لل vanille مجربه زوين، وكذلك ديال ال coco اللي كيعجبها هكا يعني الريحة ديال ال coco، زوينين. وبالنسبة للكميه فهو كبير البنات، 390 مليلتر يعني كيدوم. بالنسبة للعروض فكاين هذا جوج ديال المنتوجات بثمن ديال واحد sur un produit au choix، يعني نتوما كتختاروا. وطبعا هذا المنتوج كيكون خارج اللي كيكون فيهم داك النقطة ديال نقطة خضراء point vert، كيكونوش داخلين فيهم كذلك les coffrets، يعني غير باش تكونوا على بال وعارفين شنو كاين. وكذلك كاين moins 60%، ناقص 60% على fin de collection، يعني داك المنتوجات اللي صافي ما غاديش يعاودوا يخرجوهم، هذوك هما اللي كيقصدوا بهم هنايا البنات، غير باش تكونوا عارفين شنو يعني شنو كاين. فهادوك هما اللي غادي تستافدوا منهم ب 60%، يعني ماشي اي منتوج. كاين عروض اخرى، كاين مثلا هنايا صراحة يعني ما مبينينش ولا ما محددينش العروض في هاد les shampoings. الاساسي دايرين انهم انطلاقا ولا ابتداء من 49 درهم. كذلك كاين هاد العرض ديال جوج ديال les bains douche داك الكبارين ديال 400 مليلتر، ممكن تستافدوا معاهم من le gel lavant mains ديال اليدين. بالنسبة لداك le gel اللي شاركت معكم البنات داك الشهر صراحة زوين، يعني عادي ماشي خايب، يعني ما يمكنلكش تستعمليه ولا من الاحسن ما تستعمليش، صراحة عادي، يعني ممكن الواحد يستافد من هذا العرض هذا. لكنوا خاصينكم les bains douche، فما زعما ما تعكزوش على هذا العرض هذا، خذوه. كذلك كاين هنايا العرض ديال déodorant 49 درهم. هاد l'offre هذا زعما انطلاقا من شهر 1 عاد غادي يدار offre découverte du mois، يعني خاص بشهر 1. وهاد les déodorants خاليين من le sel d'aluminium، طبعا كلشي عارف انه مضرين بالصحه. وفيه جوج ديال les arômes وحدين اخرين، pureté و douceur. فهادو هما العروض البنات اللي كاينين في شهر 12، يعني باش تكونوا على بال. ربما عاوتاني العكس، تكونوا باغيين تاخذوا شي حاجة دابا وتقولوا لا حتى تجي la carte ديال شهر 1 ونشوفوا، ربما يكونوا عروض افضل. فهادو هما العروض اللي كاينين كما كتشوفوا. ممكن تستافدوا من هاد العروض ابتداء من 1 في شهر 1 ان شاء الله حتى 31، يعني حتى التالي ديال الشهر ديال 1. كنتمنى ان شاء الله السنة تدخل عليكم الصحة والهنا وكل ما كتمناو، وكنتمناو انكم تشوفوا الفيديو تالتالي. وما فيها باس صوتي شوية راه مبحبح، حاولت ما امكن نهضر بالجهد باش تسمعوني مزيان. كنتمنى لكم الا كنتو عيانين حتى نتوما ربي يشافيكم، وخليت لكم الراحة الى فيديو اخر باذن الله.